هاد l'appartement، باش تعرفوا، غندخل معكم واحد le thème européen. كاين بعض الناس تتلقى un couple marié زويون، يلا قال بسم الله في الحياة ديالو، ما تيبغيوش les salons marocains، تيبغيو يجلسوا جلسه زوينة européenne زوينه. خالد للذكر، هاد الدار كلها غدور ب l'électricité زوينه، l'habillage في هاد الحيط ان شاء الله في المستوى الهائل. عقلوا على هادشي مزيان، 3D papier peint في المستوى. عقلوا على هاد الحيط شنو غيولي. هاد البلاصة. هاد البلاصة غتحيا بزاف. اجيو معايا، واحد deux chambres حتى هما زوينين، واحد ال papier peint تيحمق، لوينات discret. داكشي ديال- féminin، داكشي ديال العيالات. واحد la chambre الثانية باش يعرفوا. باش تعرفوا. الناس. بغيت نحاول ما امكن، حتى هنا غيكون داكشي. هادشي غيكون على الاطلاله ديال اطلالة واحد la vue، اجي باش تشوفوها. يعني عاد غيدخلوا. الى شتيو هادشي، غندوز واحد faux plafond ديال الكبس. ان شاء الله. انا قبلتكم واحد la vue في la piscine زوينه، وفي نفس الوقت هادشي كله غيطلع بالجاج. يعني يطلع الجاج كامل. كامل، وغتكون جليسه عاوتاني. عقلوا معايا يعني مزيان. ضروري ديك اللميسه. داك اللميسه ديال خالد، الله يحفظكم. وعقلوا على هاد الكوزينة كي كانت وكي غتولي من بعد. اللي ما يبقاش فيها هاد لا لا. الفيد هذا. لا الياس، تعرفني. شاء الله. تنبذل المجهود، ولكن راه خالد ما تيطلب الثمن تنستاهلوه بالعربيه. طبعا. ملي تنستاهلوه راه عندنا des frais، عندنا des charges، راه ما تنجيوش نطلبوا الثمن. شو دخلنا وجه الله، واش باقي شي واحد تيدير هاد بدا l'inox هذا. واش باقي شي واحد تيدير هادشي؟ ما تعيبوش حيت انا تندوي في هادشي، ولكن انا شخصيا تندوي على راسي في العمل ديالي، ما تنتقبلش هادشي. لحقناش حنا في 2024، روبينيات في المستوى. la hotte تكون. في المستوى، يعني l'éclairage في كوزينه المستوى. خصها تكون كاملة. ما شوف، اربع كوزينه. يتسناو. ياك اخويا الياس؟ الله. ما يتقلقوش علينا. طبيعة الحال. تبارك الله عليكم، يوم سعيد و bon week-end، تبارك الله عليكم. جينا دخلنا على اساس باش نفرش، للاسف لقينا شي حوايج تداروا في الخاطر. الانسان من تيتزوج وعنده وليداتو خاصو يسكن في السكنه، ماشي الموقع، mais في وسط الدار، surtout الحمام والكوزينه والعيالات تاع عزيز عليهم شي حاجة زوينه. اجيو معايا باش تشوفوا شنو كاين. بسم الله. par rapport هي deux salles de bain، عاودنا ال carrelage ديالهم، كان واحد la couleur دكنه، يعني واحد le noir gris فيما يتشاف. l'emplacement ديال حاشاك ديال طواليت وهذا الشيء بدلناهم باش نحاولوا نوسعوا الحمام. في نفس الوقت حتى هنا كذلك الحمام حتى هو كبرناه، وغنديروا واحد ال coulisse زوين، وعاودنا ال carrelage ديالو باش يجي داكشي راقي زوين. سمحوا لي انتم باش تعرفوا، حنا مازال في ال travaux ديال الجيش. الكوزينة كي كانت؟ كانت. ياك عاقل عليها خويا الياس؟ واجي تشوف المفاجاه. يا بسم الله. رجعنا كلها. يعني ولات. من راس لراس. المهم حنا عزيز علينا مرونو شويه، ولكن داك المبتغى وداك الشيء اللي تيبغيو الناس في خالد هو اللي تتشوفوها. ديك النتيجة. ديك النتيجة في الاخر. طبيعة فين الحال. تيكون كلشي بال détail، اي حاجة تتشوفوها. وديما خالد تيعطيكم كل نهار كل كوزينه في شكل. هذه un thème تا هو إن شاء زوين. الله. كوزينه في المستوى، موسوعيه كبرت تبارك الله على مساحة طويله. الله يوفقنا للخير. امين. ولا ما سمعتيش الصوت ديالي مزيان، خلي الياس المرة الجاية نقول لك. ان شاء الله. تبارك الله عليكم. مع السلامه. السي الياس الغزال، الله يحفظك. الله. نشد الباب ولا نخليه؟ لا يسد. انا مزاوج. اليوم انا وياك. اليوم ما نخرجوش من اليوم ما الدار. نخرج. يا بيا ولا بيك. شوفوا، قبل ما نبداو بعدا. الحطيطه. حطيطه. شي profil زوين وداك الشيء. هي تتبدا الشتا، خالي تيبدا يخسر فلوسه. غزال. ياك؟ صحة وراحة. الله يعطيك الصحة بوجودكم. مساء النور، يوم سعيد، مرحبا بنا عند الناس ديال مدينة الزهور اللي تتوضع الثقة في خالد. اللي تنقولوا مدينة الزهور هي مدينة المحمدية. ما شاء الله شنو صوبنا في هذه المحمدية، ومازال تنصوبوا في المحمدية. سير شو هذا العام. هذا العام exceptionnel. الله يوفقنا للخير. ديما تدور تعجبك هذا الشيء، انا عارف تدور. ندورك للرجال. خاصك تدور للرجال خويا. عرفتي شحال ما قدرني فرحه على هذا ال concept. غنبدا لكم بلا اله الا الله محمد رسول الله. عاقلين على هاد الدار كي دخلنا لها؟ الحمد لله، كل اقامه ولا كل دار ولا كل فيلا تنديروها بنكهه خاصه. قبل ما نوريهم هاد الجماليه، علاش اليوم ما شفناش هنا صالون بلدي؟ voilà، اول حاجه، الناس اللي بغاو ملي شراو هاد l'appartement، السي علي الله يحفظو قال لك بغاو appartement روميه، ما بغاوش صالون بلدي. واخا الصالون بلدي جا forme de U، ولكن ما فيهش بزاف د العرض. كاين اللي تيبغي يدير الصالون بلدي en face ديال la porte، وكاين اللي بغى يدير جليسه à l'européenne. À l'européenne يعني salle à manger انيقه، جليسه. الروميه، درنا بواحد la couleur. هاد النوبة واخا صبرنا درنا ال papier peint، واحد المنظر عجيب. يعني ملي كتدخل تما واحد العالم عالم عالم الطبيعه. عالم طبيعة زوين. ما شاء الله. مع هذا ال concept زوين، مع meuble TV، مع l'habillage، un beau rideau، suspension اللي درنا في ال coin زوينين انيقين، ما كاين لا تريه لا والو. ودرنا واحد جليسه روميه، salle à manger تابعه ال salon européen. ولكن غتشوفوا معايا اللي بغيتي يصور لكم خويا الياس هو le dessus ديال salle à manger، très important. الجاجه اللي فيه trempée ديال العشرة، وهذاك اللي تتشوفوا فيه c'est du massif. اذا هذا الكرسي تا هو مصوب باليد باش ما مشريش. يعني هذا ضروري الناس يشوفوا هاد التفاصيل. هذا ما مصوب مشريش، يعني مصاوب. مصوب باليد. يد العامله. مغربيه، الله يحفظها. امين. ويحفظهم جميعا وخليهم لنا. يعني الحمد لله تنمتازوا بهذا الشيء، وهذا هو الاتقان الحمد لله. هاد الدار اللي غتشوفوا كلها اللي مصوب خالد مصوبه manuel، ما فيهاش شي حاجة مشريه من l'importation محطوطه. salon à l'européenne، درنا deux thèmes، درنا un monobloc ودرنا جليسه séparée. دخل عندهم الياس يشوفوا un monobloc بال tirage، وهذا درنا des matelas، كل جليسه بوحدها بالخديديه. En face ديالو درنا l'habillage بال noyer، حيت le thème ديال الدار غادي بكله ب le thème noyer blanc. هو علاش درنا هاد الصالون، يعني جليسه ديالو انيقه جدا ولا يعني حشمنا. وكملتيها بال wave. كملناها بال wave هذاك ديالنا هذاك. حيت كاينه تما la vue. La vue، ها نحن عاد غيمشيو. عاد ندوزو لها. عاد غدوز واحد تشوف واحد la terrasse تطلل على la piscine، هذاك الشكل اخر ونوع اخر. درنا واحد ال meuble، كاينين الناس اللي عندهم les chaussures ديالهم حاشاك تيبغيو يخبوهم، درنا لهم داك الشيء à l'européenne. هذا مصاوب تا هو manuel، مفصل باليد. درنا لهم جوج ديال les étagères، درنا 1 2 3 4، تقريبا كاينه 3 متر والصرف. يعني ديال جا في l'entrée ديال الدخلة ديال الدار مع le salon européen، salle à manger. حيت هاد الدار باش تعرفوا شحال فيها متر، فيها 77 متر. هاجي اخويا الياس، chambre enfant زوينة حتى هي، صوبناها pour les invités et pour les enfants. الا كانوا عندها الضياف دارت deux lits séparés، حيت عندهم deux chambres. وهاد les chambres اللي عندهم ما كبرش بزاف، mais مولا الدار اللي يحفظها بغات le thème de rose. اذا باش نكملوا ال concept ديال الدار، شنو خصنا نديرو مع le rose؟ خاصنا une couleur foncée، هي la couleur اللي درنا bordeaux aubergine في ال salon européen. يعني le thème كله قريب بعضياته، وال wave اللي تنديرو c'est couleur passe-partout neutre. تمشي مع تيمشي مع كلشي. دخل ليا وشوف ليا هادشي كي جا. حتى هي بغاتها ب le rose، ولكن rose بنكهه خاصه. tête de lit زوين، en face ديالو سيدي الياس واحد l'habillage ب la télé وداك الشيء تيحمق، بلاصة الماكياج، les tiroirs، la chaise. ال chaise اللي غاده مع ال concept ديال غادية مع ال concept. يعني تمشي شي في ال thème ديال noyer. thème noyer. جي معايا المفاجاه. دوز المفاجاه. ياك اخويا. على بركة. يعني les chambres اللي تشوفوا، les deux chambres تيخرجوا لنا واحد la vue في la terrasse. عندهم جليسه درت لهم تتحمق ب la couleur vivante. علاش هاد la couleur وهاد الجليسه جات en face la piscine؟ يعني الواحد يجي يفطر مرتاح، داك الهدوء التام. جاك هادشي، يقول لي عاد نحل لك انا، يقول لي انا كي جاك نجلس هادشي. هنايا باش يشوفوا هذا شي بين الجلسة اللي ولات هنايا. هادو درتي لهم الضيافة هنا moderne. moderne، يعني كل واحد يبغي يجلس يجلس مرتاح. حداه. يجلس. بريريد اتاي. بريد اتاي، يفطر، يدير اللي بغا. واخا سي خالد. نزيد نوريك. ورينا la vue هنايا. انا نعم يا سيدي، شوف لي والله الا هادشي. commentaire حق الله. ها. صراحة ساهل هاد الجليسه، ما شاء الله، شوف. ياك اسيدي، كي جاك هادشي؟ ها هادي هي résidence، هادي هي الجليسه. يعني هذه هي الجليسه en face les chambres. اه بالضبط، يعني تتخرج من les chambres تتخرج لهنا. نقطة الضوء المضيئة في هاد ال résidence كاملة، الا هبطنا طلينا من تحت. بغيت تشوفي هادي، الحمد لله. ما الله شاء الله. يحشمنا. امين يا ربي. يا ربي وفقنا الخير. صح. صحتهم حتى هما يستاهلوا. نبداو salle de bain كي كانوا كي نبداو ولاو. غير بالاولاني. نبداو بالاولاني. يشوفوه حاشاكم. salle de bain كي كانت، دابا يوريكم خويا الياس، وريهم هادشي محدق زوين ياك. انا نشوفو. الله يسخر. principal. ارا ال principal كي كان وكي ولا، هي المفاجاه. شعلو، الله الله الله، دابا غيطلع لهم هنا. الفيديو، عاقل على ال marbre اللي كان في الارض عندهم، عاقل على هادشي. وريهم 5 دقائق، وريهم الرشاشه اللي كانت معلقه. رشاشه، carrelage. voilà. plafond اللي ما كانش فيه حتى spot، وحده ما كاينه. عادي هادشي les spots واخا يسواو غير 20 ولا 25 درهم. دابا الناس tellement بدينا. تنخدموا في هذا الشيء ولا الناس متطلبات. الحرفيين سمعني ندوي عليهم، هما نيس. الله يسهل عليكم، الله يجيب لكم التيسير، الله يوفقكم للخير. تنطلب منكم طلب واحد ديما تيقول لكم خليل في la page. شحال من واحد جا قال لي الله يعطيك الصحة وداك الشيء تدير زوين في المستوى، الله يوفقك للخير. شحال من واحد قال لي خرجتي علينا خويا خالد، كنا تنترزقوا الله خرجتي علينا. دابا واحد الموضوع هذا جد مهم جبدتيه، ما تنعرفش نغش، ما تنعرفش نكذب، تنصوب la qualité، تنخلص. هو اللي تنقول لكم طلبوا الثمن، حيت لا طلبتي الثمن وخدمتي شي حاجة انيقه غتخلص عليها. الا خدمتي شي حاجه عفوا عاديه، بلا ما نخرجوا les termes قباح، راك ما غتخلصش وتسمعي الدعاء القبيح. اللهم بذل المجهود وتخلص عليه وتسمع الجزاء ديالك، ولا رجع اللور. تجي معايا هاد الكوسينه. هنا البيت القصيد. هنا يشوفوا المقتطف بعدا. شوفوا المقتطف. باش هنا. بغيتي نبدا لك، باش بغيتي سميتو هاد الكوزينه. باش تبدا. هاد الكوزينة هي الوحيدة اللي شيباتني من بديت لدابا. كوزينه اللي كانت في واحد الحالة يرثى لها. انا ما تنعيب على حتى واحد، الناس بغاو ينفيستيو فلوسهم، بغاو يصلحوا كوزينه في المستوى، عطيتها لكم بهاد le look faux plafond مخدومة بال latté، ما مخدوماش بال MDF. كاين اللي تيبغي يخدم Stratabond، انا ما تنعيبش عليه، الله يسهل عليه. les portes اللي تتشوفوا هنا مخدومين بال high gloss. اليوم شنو درت؟ خدمت بال touche lâche، ما خدمناش ب les poignées. les poignées داروا غير في شي حويجات، مثلا هاد les tiroirs باش نتفاهم، d'accord. هنا خدمناهم touche lâche. مولا الدار طلبت مني ال touche lâche، علاش؟ بغاتهم واخا زايدين، راك نتوما عارفين الحريفيه، touche lâche زايدة شوية في le prix. الا مي تتزاد في le prix تنزيدو حتى حنا في الثمن. par contre هاد الجاج اللي تتشوفوا كله شاعل بال LED راه ماشي ساهل. هي هادي زدناها واحد ال concept زوينه. انت شوف la porte carbonique تدخل، يعني la qualité باش نخدم. كانت كوزينه بالتدقيق نعطيها لكم، كوزينه باديه هنا. من تما. هذا ما وغيبان كانش لكم ما الفيديو. كانش centre، ما كاينش centre في ال centre، كان محطوط هنا. هذيك اللي كانت تغسل هنا، كان واحد ال vasque هنا باش يعرفوا، كان عادي جدا. هذا اللي تتشوفوا روبيني بدلناه، هذا بوحدو انتم عارفين شحال تيسوى. هاو كلشي راه عارفينه. وكاين خرج موديل جديد عاوتاني les plus chers que ça fois 3، كاين الناس اللي تيطلبوه، خدام تا هو بال LED. واللي فيه les boutons. فيه les boutons تا هو شفتو، عرفتو. ولكن غيشوفوا معايا ان شاء الله. في بلاصة الكاس. داكشي زوين. ما شاء الله. كانت كوزينه واقفة حد هاد البلاصه، عاقلين على la haute كي كانت، يعني la cuisine كانت هنا بالضبط. حبسات هنا الكوزينه. هنا حبست. يعني في البلاصة. l'entrée ديال الكوزينة حبسات. حبست هنا عاد. وهاد فين هاد 2 متر ولا 3 ما كانش. ما كانش ما كانش. يعني هنا. هذيك فيها 2 متر 05 وما كانش هادشي الفوق، هادشي ما كاينش يعني الفوق. داك الكاسكيط ما ما كانش. كان حتى حاجه. شوف تبارك الله شحال ديال l'espace. شوف هنا الكوزينة بدات من هنا ومشينا مرة. مشينا وصلنا لهنا، شنو لقينا؟ لقينا un balcon عاقل بالجاج coulisse، ولقينا واحد القنبلة الدورية محطوطة هنا. شحال من تيقول لك عندك القنبله، شحال من واحد. هنايا خالد دخل في هاد la partie كلها، هاد الصباغه اللي كانت حيدتها رجعتها كلها carrelage، نفس الارض، نفس ال carrelage اللي تندير اسبان ديال 120 على 60 باش يعرف. راه ليا داك القنبلة فين ولات؟ اجي عندي. واخا السي خالد. ها هي. نهاية يعني بلاصة ما كانت هنا ولات هنا. شنو درنا تحت منا؟ la machine à laver. machine à laver. هنا شنو كان؟ كان coulisse، درنا تطلل. حتى هي تطلع على هاد la vue ما شاء الله يلا piscine، وكتبان لكم الجليسه اللي شفناها. اييه، دابا ديال la cuisine والثلاجه. باش ندويو على القضية ديال l'électroménager باش نتكلف فيهم وانا نشريهم، ولكن قرار غناخذو من هذا الفيديو، اللي بغى ياخذ l'électroménager الله يسهل عليه، الله يوفقو الخير. انا تنشري la qualité، LG، Whirlpool، كاين اللي تيشري بوش، كاين اللي بغى سامسونج، كاين اللي باغي ماركة واحدة اخرى. الله يسهل على كل واحد بغى يشريه، الله يسهل عليه، الله يجيب له التيسير. تيوضعوا فيها الثقه، نعيط لهم la société مع من تتعامل، يمشيو يخلصوها ويجيبوا لهم داكشي اللي بغاو. كي جاتك الكوزينه؟ خليو دائما تعليقات ليهم. تعليقات ليهم. اذا الحمد لله concept دار ديال 77 متر اللي تتشوفوا، وجات la terrasse فيها شي 12 متر درنا فيها جليسه، يعني الدار درنا انيقه، صباغه زوينه، حمامات زوينين، كلشي الحمد لله. باش نختموا الكوزينه، ما غنعطيش le prix ديال la cuisine باش يكون اللي بغى le prix de cuisine. عيط ليا في الخاص. اول حاجة la cuisine، ناس ساكنين في الدار وبغي يصلحوا la cuisine و salle de bain، interdit pour moi، ما يمكنش. شحال من واحد تعيط ليا، انا تنقول لكم في هذا الفيديو، كانت الدار خاويه، مرحبا 100. l'équipe كتمشي كتبقى. كتمشي l'équipe، حيت l'équipe تتسكن في الدار، خاصها باش تكمل في اقرب وقت الكوزينه. الوقت ديال la cuisine، هادشي تنخدم انا تيتخدم بال mètre carré، طول في العرض، تنعطيه لك جاهز، marbre، latte، الجاج، حيد منا كلشي هادشي تتشوفو، حيد l'électroménager. اليوم تنعطيك بال mètre carré جاهز، carrelage، ترياب، تهراس، رخام. شتي هاد الرخام اللي تندوي على هاد الكرانيت، باش يعرفوا الناس، راه عارفينو، راه محدهم تيشوفوا، تعرفوا la qualité والجودة la ديالو. qualité ما شاء الله. الحمد لله. voilà، هادشي اللي بغيت نوصل لكم. انا اللي بغى la cuisine تنخدمها بال mètre carré، طول في العرض. عندنا 3 متر ديال الطول على 2 متر ديال العلو، كتحسب 6 متر. واضح كلامي؟ فيها كلشي. واضح. اتصلوا بالخاص وانا معاكم. ختامها مسك ان شاء الله، يا ربي وفقنا للخير. مكالمات كاينين كثار، الخدمة تتنسالي un projet تندخل projet واحد اخر. اللي يسبق مرحبا به، بغى يجهز طلامط وخدادي وداك الشيء راه عادي جدا. بغى concept ديال الدار كلها تطلب شوية ديال الوقت. خالد تيحاول ما امكن بذل المجهود باش يعطيكم في اسرع وقت، ولكن نتوما عاود عاونونا وساعدونا. بارك الله عليكم، خالد ديما معكم، الله يحفظكم، انا تنحماق عليكم. امسية سعيده، السلام عليكم.